حلو قلت لي. لا لا عمري الكرز شنو؟ okay نزار اصلا كثير طويل. في رهبة. رح اطلب منك، لكل واحد رح اطلب منه شيء. بتشوف لي، بتشوف وبتخبرني اخر لحظة قبل ما تطلع بالطيارة وتجي على ستار اكاديمي، شو كنت عم بتشوف؟ مين؟ ده بابا، وده شادي اخويا، لابس نظاره كده اوصف الحالة كمان، معلش اوصف الحالة اللي هم فيها. ما في، ما اذا ما في حاله ما في مسرح. اذا ما في حاله، اذا انت ما عم بتشوفهم، انت كيف عم بتشوفهم؟ عم بتشوفهم كيف؟ باحساسك عم بتشوفهم. في حدا بيشوف شيء بدون، يعني من دون نظرتك شو هي؟ كل واحد نظرته شيء، مزبوط؟ شو حالتك انت بس عم بتشوفهم؟ ما بقى تكسر. اوصف حالتي وحالتهم، يعني اقول مثلا بابا كان ما دام في يكون حدا قاعد حدنا عم نخبره. مش توصف قصدها انه تعيشها. اي okay، رح اعمل شغله تساعد. شانتال قومي وقفي حده. اللي تيجي غير شانتال. ايش؟ اللي هناك ده يبقى والدي بابا، تمام؟ واللي هناك ده هي بصي، لا انا مش عايز كده بقى. والدي بابا. لا ما هو والدي بابا. انا كثير كثير قاسية لما حدا بيقطش التمرين. بتضحك. هي حره، بس انا مش بمثل كوميديا يعني. هي حره. okay. المشاهد يمكن يزهق ويروح يفل. انت ضلك ما الك فيهم. okay ساج، بس قول top وما بتوقف الا ما انا اوقف. ماشي. top. اللي هناك ده يبقى بابا، تمام؟ شو بيشبهك؟ هو شبهي بس ما حدش بيقول لي كده بصراحة. قصدي انت بتشبهه. انا بشبهه. تمام. واللي هناك ده بقى يبقى اخويا ابو نضاره بقى، تمام؟ برضه شبهي شوية. لا مش كثير. هو شبهي. لا شبهي. واللي هناك ده بقى، واللي هناك ده يبقى صاحبي، جه وصلني بس عزيز عليا يعني. شاب حلو صاحبي. شاب حلو قوي. عينيك بايظة. بايظة؟ خلاص هم دول. لما توقف انا بوقف. okay؟ نرجع بنعيد يلي عم تعمله ممكن تبقى كوميديا، حاجة كوميديا ولا يا حبيبي ما بدي لا كوميديا ولا شيء، بدي تشوفهم واحكيهم شيء، قل لهم شيء، قل لهم شيء، عم يسمعوا هن. بعد ما بعد فيك عيط، عيط لهم، يلا احكي معهم بابا. يلا برجع من الاول، ممنوع توقف، اذا بعد بتوقف بحطك nominé. لا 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 لا، ثانية واحدة بس، او استني بس. يا محمد احنا لسه مش عشت بجد معايا. يلي بيوقف التمرين ممنوع توقف. طب ما افرضي انا خلصت كلام، ما هو مفيش كلام اقوله. ممنوع. ممكن بعد كده او مثلا ما قلت لك بدك هيدا واحكي معهم، قل لهم شيء كمان، نسيت شيء تقول لهم شيء. يلا نرجع من الاول. شانتال انزلي.